جمال لحربي بدا خطفته مي خطا، ابشر برد القضاء من ربنا ذي الجلال، من ربنا ذي الجلال. سنه على من مضى، سنه على من بقى، الخاتمة واحدة تقضي عليه بالزوال، تقضي عليه بالزوال. لكن أسف ما اهتدى بل زاد فيه الغوى، ولا انتصح واستوى بل زاد فيه الضلال، بل زاد فيه الضلال. وما انتهى واعتبر ولا اعتبر وانتهى، جلس